دي البيرانا في نهر الامازون، بتعيش في الامازون. على معظم الاكل بتاعها لحوم غنم، لحوم بشر، اي لحوم. سريعه جدا في الاكل. وزي دي قلعه قايتباي اللي ان شاء الله هنوصل جنبها على طول. دي المحكمة على البحر في المنشية، وده الطريق اهو اللي هنمشي فيه ونوصل لغاية قلعة قايتباي. هناخده الكيرف ده ونوصله بحري جوه خالص عند القلعة ان شاء الله. وقربنا للقلعة شوية ووصلنا بحري، وزي ما احنا شايفين البلانسات واللانشات، اللانشات بتاعت التسقيط والبلانسات بتاعت الصيد. وده يا جماعة المعهد القومي لعلوم البحار والمصايد، ده في اول الشارع قبل الاحياء المائية. وبنكمل كده على الشارع اللي هيوصلنا للاحياء المائية وهيوصلنا لقلعة قايتباي. وده مكان لتصليح السفن يا جماعة، معروف قوي هنا في بحري، والناس الاسكندرانية عارفة الكلام ده كويس. ده خاص بتصليح السفن وصيانة السفن وتصنيع السفن الكبيرة. ده الشارع اللي هو في اخره قلعة قايتباي. طبعا الاسكندرانية كلهم عارفين اللي انا بتكلم عنه. انا بتكلم طبعا بالنسبة للناس اللي وحشها المناطق دي، متغربين بره مصر. وبالنسبة للناس اللي طلبوا مني معالم اسكندرية، ان شاء الله هنكمل في المعالم بتاعه اسكندريه، بس هيكون في اطار المحتوى بتاعنا. اي حاجه بتخص البحر والسمك فاحنا ان شاء الله هنكونوا ملمين بيها. وانت داخل بتبص تلاقي نادي اليخت المصري، وزي ما احنا شايفين ده النادي البحري اليوناني بالاسكندريه. كل دي يا جماعه معالم اثريه، كل الحاجات دي موجوده بس اتعمل لها ابديت طبعا. يعني انا شايف، انا ما جيتش المنطقه بقالي فتره طويله، فشايف في جديد كتير يعني. مطعم زفير اهو اللي هو اساسا الفرع الرئيسي بتاعه في الماكس، وده في اطار المحتوى بتاعنا. ده من اشهر مطاعم الاسماك في اسكندريه. يلا نكمل. ودي كليه العلوم، علوم البحار. معظمها يعني اماكن ومؤسسات بحريه، معظمها مؤسسات بحريه. وادي الاحياء المائيه، طبعا عارضه شاشه ليد سكرين فوق. تعالوا نشوف هنعملوا ايه جوه. طبعا وصلنا لغايه قلعه قايتباي جوه اهي، والاحياء المائيه جنبها على طول. ادي الاحياء المائيه يا جماعه، وزي ما احنا شايفين الطلبه الاعدادي وعاملين رحلات، بتبقى عمليات رحلات ترفيهيه وتثقيفيه وعلميه زي ما احنا هنقوله في الفيديو. دي الاحياء المائيه يا جماعه في اسكندريه. تعالوا كده نخش جوه بقى ونشوفوا الاجواء عامله ازاي جوه. بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي مشتركي القناه ومشاهدي القناه، السلام عليكم ورحمه الله. كالعاده بنرحب بكل مشتركي القناه الجداد، وبنقول لهم نورتونا وشرفتوا القناه. وبنوعد الجميع ان شاء الله ان احنا نكون عند حسن ظنه. مفيش مزاج يا جماعه الواحد يطلع يصطاد. انا طلعت وعملت فيديوهين، هوريكم مقطع في اخر الفيديو ده ان شاء الله، لمقطعين هننزلهم في التوقيت المناسب يعني ان شاء الله. فيديوهين حلوين جدا هيعجبوكم، بس الواحد مفيش مزاج، الحاله النفسيه مش متظبطه خالص للاجواء اللي بتحصل في المنطقه، اللي احنا كعرب مسلمين ومسيحيين مستائين كلنا من اللي بيحصل، داعمين بقوه لفلسطين، لاهلنا ولاخواتنا في فلسطين. اللهم انصر المستضعفين في الارض، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا نملك سواء الدعاء ليهم يا جماعه. الا ان نصر الله قريب، ان شاء الله النصر اتي لا محاله. بس اكيد المولى سبحانه وتعالى له حكمه في التوقيت. النصر جاي ان شاء الله، نصرا قريبا ان شاء الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. ده اللي مقرف الواحد، ده اللي مش مخلي الواحد مزاجه رايق ان هو يطلع
يصطاد. انا طلعت مرتين يا جماعه، عملت فيديوهين مش قادر انزلهم. النهارده قلت ناخدكم في جوله كده، منها تثقيفيه علميه وترفيهيه في نفس الوقت. هنروح ان شاء الله الاحياء المائيه في اسكندريه. بالنسبه للناس اللي طلبت مني معالم او اعلام اسكندريه، اي علم من اعلام اسكندريه، الاحياء المائيه علم من اعلام اسكندريه، اتنشأت سنه 1930. هو عباره عن متحف، هنخش نشوفوا اجواءه ايه دلوقتي وان شاء الله تعجبكم. نطلعوا شويه من اللي احنا فيه، مع اننا مش عارفين نطلع من اللي احنا فيه. ان شاء الله ان شاء الله نصر قريب لاخواتنا ولاهالينا في فلسطين، ان شاء الله داعمين بقوه للقضيه الفلسطينيه. النصر آتي لا محالة، حسبنا الله ونعم الوكيل مرة تانية وتالتة وعشرة ومليون. الفيديو النهاردة إن شاء الله ينول إعجابكم. ما تنسوش اللايكات، مشترك القناة عشان الفيديو يحتفظ حتى بالليفل بتاعنا اللي هو معقول، الحمد لله فضل ونعمة من عند ربنا. يلا بينا نشوف أجواء الأحياء المائية. كده يا جماعة احنا داخلين الأحياء المائية. أنا عايز أعيشكم الأجواء معايا. طبعا البوابة اهي، ده أول ممر. جوه طبعا هنشوفوا كل حاجة دلوقتي، بس أنا عايز أعيشكم الأجواء اللي أنا عايشها. طبعا معظمها براويز لأسماك البحر الأحمر. المعهد القومي لعلوم البحار والمصايد. وادي البراويز اللي موجودة، وبتقطع التيكت من قدامك على طول، من قدام المدخل. ادي المنظر اهو كده بالظبط يا جماعه. كل ده هنخش نشوفه دلوقتي. واحنا داخلين على اول ممر يا جماعه. الاحواض بتبقى على ايدك الشمال، كل سمكه موجود البيانات بتاعتها جنب الحوض. دي سمكه احنا بنقولوا عليها جحا. السمكه دي هنعرفوا بياناتها ايه دلوقتي. طبعا منتهى الروعه واجواء جميله جدا يا جماعه. ادي الحوض، وادي جحا اللي احنا بنقولوا عليها جحا. هنعرفوا اسمها العلمي ايه. دي اسمها الحجاية او العسكر. التوزيع الجغرافي غرب المحيط الهادي زي ما احنا شايفين كده، وحاجز الشعاب المرجانية حتى ماليزيا واليابان وفيتنام. الغذاء جمبري وكابوريا قاعية. وادي الشكل اهو يا جماعة. وده الحوض التاني يا جماعة. هنعرف السمكة دي اسمها ايه، وهنعرف بتعيش فين، وهنعرف بتاكل ايه. طبعا اجواء بالنسبة للناس اللي بتحب البحر والصيد والسمك، اجواء ممتعة يعني. هسيبكم تقروا. نخش على الحوض اللي بعده. زي ما احنا شايفين الجمال يا جماعه. يعني اشجع اي حد يجي الاحياء المائيه في اسكندريه. معمول لها ابديت حلو، انواع اسماك انا ما شفتهاش من زمان. بصوا الجمال يا جماعه، سبحان الخلاق. ده اسمه ايه؟ سمكة البيكاسو. التوزيع الجغرافي بتاعها البحر الأحمر لجنوب أفريقيا، ومن الشرق إلى جزر هاواي. الغذاء على الطحالب والرخويات والقشريات والديدان. وادي يا جماعه سمكه اسمها أملة الدرفين، هي لازقه في الازاز يا جماعه. طبعا رحلات المدارس بدات تهل، فيا رب الصوت يكون واضح.
وطبعا زي ما احنا شايفين رحلات مدرسية كتير جدا، رحلتين دخلوا دلوقتي ملوا الأحياء المائية. مزار جميل جدا للمعرفة وللثقافة وللترفيه. دي يا جماعة زي ما احنا شايفين أملة الدرفين، هنشوف البيانات بتاعتها دلوقتي وبتعيش ازاي وبتاكل ايه. لا ده نوع تاني غير أملة الدرفين اللي هي بتلزق في الإزاز، عاملة زي الكات فيش اللي احنا بنربيه في أحواض السمك، وبيمسح الإزاز وبياكل الفطريات اللي على الإزاز. بص لازق ازاي بالمنظر ده. ودي المعلومات بتاعتها أملة الدرفين. يلا بينا نشوف الحوض اللي وراه. ده الحوض اللي وراه يا جماعه. انا شايف ان ده ده قاروص. حاطين قاروص مع سمك بيعيش في البحر الاحمر. دي اسماك مختلفه. في المخطط ده اللي عامل زي التيس عندنا بس اكيد له اسم تاني. ملكوت تاني، سبحان الله، ملكوت تاني. في دنساية اهي. مكتوب ايه هنا؟ دي يا جماعة سمكة الديك. سبحان الله. نخش على الحوض اللي بعد منه بقى. حبيبنا بقى، حبيبنا الدنيس. ما شاء الله ما شاء الله على احجام الدنيس يا جماعه. الدنيس ده فيه منه داخل على 2 كيلو ما شاء الله. احجام عملاقه يعني، احجام عملاقه يعني. في منه داخل على 2 كيلو. دي كده تقريبا اكتر من 30 سنتي طولها. طبعا سلحفاه معاهم. عايز ايه؟ عايز ايه؟ زي ما احنا شايفين دي بيانات الدنيس. ده من اخطر الاسماك اللي موجوده في نهر الامازون. دي البيرانا، بس ما شفتش الاحجام دي قبل كده بصراحه يا جماعه. هي دايما بتبقى قد الكف واكبر شويه. انا شايف في منها اوزان تقيله قوي يعني. لا صاحي. ده نوع تاني. طبعا البيرانا طبعا احنا عارفين ان هي بتاكل اللحوم، اي لحوم بتاكلها اهي زي ما احنا شايفين. احجام كبيره جدا يا جماعه، بتعدي يعني في سمك بيعدي ل 10 كيلو، وفي سمك من 5 كيلو ل 10 كيلو. يعني بصوا الحجم عامل ازاي. طبعا عايز اقول لكم ان طولها مثلا اكتر من 50 سم. في سمك طوله اكتر من 50 سم. ده البيرانا. نهر الامازون زي ما قلنا غذى على اللحوم والجمبري بس. وممكن يعني مثلا لو اي غنم نزل لها في الميه بمجرد دقيقه بيبقى عظم يعني، سريعه جدا في الاكل.
واحجامها اول مره اشوف الاحجام الكبيره دي يعني. بصوا يا جماعه من هنا اوضح. بصوا الاحجام، دي البيرانا في نهر الامازون، بتعيش في الامازون. على معظم الاكل بتاعها لحوم غنم، لحوم بشر، اي لحوم. سريعه جدا في الاكل. وزي ما احنا عارفين ان في افلام نزلت عن البيرانا، من اشرس اسماك نهر الامازون، او من اشرس الاسماك في العالم. طبعا معاها نوع تاني اسمه سمكة الكوي. ده نوع تاني من البحر الأحمر أكيد ده يا جماعة. تعالوا نقربه كده ونشوفوه. عامل زي العرايس اللي عندنا، بس لا مختلف شوية. يبقى في حاجات زي سبحان الخلاق، يعني سبحان الخلاق. العرايس زي ما انا قلت شبه العرايس، يعني انا ما كنتش قاري اليافطه بتاعت السمك نفسه. تعالوا نشوف اللي جاي ايه. بكده يبقى خلصنا الجزء الأول من جولتنا في متحف الأحياء المائية في اسكندرية. الموضوع يا جماعة زي ما قلنا تثقيفي علمي ترفيهي. إن شاء الله الجزء التاني هنتعرف على أسماك نادرة ما شفناهاش قبل كده. إن شاء الله الجزئين ينولوا إعجابكم. مشتركي القناة بأكد عليهم ما تنسوش اللايك عشان نحتفظ بالمستوى بتاعنا. اللهم لك الحمد، مستوانا كويس الحمد لله بفضل ربنا، ثم فضل الناس المشتركين اللي بتدعم القناة دايما وفي ظهر القناة دايما. ان شاء الله زي ما وعدنا الناس ان احنا هنعرض شوت لمقطع من مقاطع من فيديوهات الصيد اللي هتنزل في الوقت المناسب ان شاء الله. هنعرضها دلوقتي، وان شاء الله فيديوهين صيد هينولوا اعجابكم، هينزلوا في الوقت المناسب ان شاء الله. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله. بصوا يا جماعه البوري في حوالي شبرين، ان شاء الله هنشتغل عليه في قرار شبرين. شايفين الكميه قد ايه؟ دي قربة على انصص يا جماعه، ما شاء الله. كل ده بوري يا جماعه، زي ما احنا شايفين في شبرين ميه، ومعاهم شراغيش اهي. بصوا البوري يا جماعه، في بوري داخل على الانصص مستريح. ما شاء الله. زي ما احنا شايفين بين الشواكيش او الصوبان اهو، هنشتغل عليه ان شاء الله. طبعا مش عايز اعلي صوتي لان ممكن يحس بيا، يعني فيهم شراغيش اهي، معاهم شراغيش. شراغيش اهي، ما شاء الله.